اهلا ومرحبا بكم في هذا الفيديو. في هذا الفيديو غادي نتعلموا كيفاش نبداو الديفلوبمون ونتعلموا كيفاش نكوديو من الزيرو. دونك الا كنتي ديبيوتون ما عمرك ما كوديتي وباغي تتعلم، في هذا الفيديو راه غادي نوريكم كيفاش ديروا. اول حاجه كنصحكم انكم تبداو بالجافا سكريبت، حيت جافا سكريبت هو لونغاج اللي مزيان فيه الخدمه بزاف. الشركات كيطلبوا الخدمه والخدمه موجوده فيه، وميم طون هو ساهل و تري افيكاس، يعني انك يمكن لك تعلم ليه بسهوله، والدوكيومونطاسيون كاينه في الانترنت موجوده. دونك كنصحكم تعلموا الجافا سكريبت. الوغ باش نبداو غادي نوريكم شنو خصكم ديروا في تانستاليو في البيسي ديالكم. اول حاجه خصكم تبداو تانستاليوها هي انكم غادي تانستاليو نود جي اس. ساهل باش تلقاو راه node.js.com.org، ولا طابي في جوجل نود جي اس بحال هكا انت تلقى دير داونلود انستالي. لا دوزيام شوز اللي خصكم تانستاليوها هي انكم خصكم ان ايديتور دو كود، يعني شي بلاصه فين تكتب الكود. كنصحكم تانستاليو فيجوال ستوديو كود، راه كاين في جميع لي سيستيم و سي غراتوي وهو اللي خدام به انا و تري افيكاس. الحاجه الثالثه اللي يمكن لكم تستعملوها و سي با اساسيه هي جيت. تمشي لجيت وتحاول تانستاليه. هاد جيت كيسهل عليكم الديفلوبمون، حيت خصكم ديروا الفيرسيونين تاع الكود، يعني ان طونك انت كتكتب في الكود طونك كتانجستري وكتكمل. باش لو بغيتي ترجع مثلا في لو باسي لواحد الفيرسيون اللي انستاليتيها انت، كترجع ليها بسهوله بلا ما تضيع الوقت ديالك وبلا ما تحاول تقلب على المشاكل اللي زدتيهم الكود. الوغ باش نبداو نكوديو غادي نخدموا على هذا البروجي هذا اللي انا صاوبته. راه كاين في الريبوزيتوري ديالي، ها هو في جيت هاب، راه بوبليك يعني يمكن لكم تانستاليوه بسهوله وتلقاوه. انا غادي نحطو في الديسكريبسيون تاع الفيديو، دونك ما غاديش يكون مشكل. اش غادي ديروا؟ غادي تمشيو اما تانستاليو اما ديروا الداونلود نتاع الزيب في البيسي ديالكم، واما غادي تمشيو غادي الا كنتو ديجا انستاليتيو جيت غادي تمشيو غادي ديروا الكلونين تاع، يعني انك غادي تجبد الكود، تجبد البروجي ديالك افيك جيت افيك لا لين دو كوموند. حاجه اخرى اللي نبغي نشير ليها هو انه كنصحكم الا كنتو فريمون انتريسي انكم تعلموا الكود، هو انكم تانستاليو لينكس. انا باغ اكزومبل دابا راني خدام بلينكس، راه سيستم عادي كيبان بحال الويندوز ولا ماكنتوش ولا ماك او اس، يعني ما كاينش واحد الفرق، ولكن راه الى اوبن سورس وكاينه واحد الكوميونيتي كبيره خدامه به، و فريمون كيعاون ان الواحد يتعلم الديفلوبمون ديالو. يعني انك كنصحكم كاملين اللي باغي يتعلم سيريوزمون الديفلوبمون انستالي لينكس. الوغ نبداو باش نكلونيو البروجي ديالنا. غادي نديرو نحلو واحد التيرمينال بحال هكا، نحيد عليه هادي، هو تيرمينال جديد. نكبرو شويه باش يبان لكم اش كندير. سيري دوكيمون بيرسونيل. غادي دير هنايا بحال ندير واحد الدوسي يوتيوب ماروك يوتيوب ماروك. الوغ هذا راه دوسي عندي في البيسي ديالي، انا غادي نوريكم كرييتي. يمكن لكم ديروا لا ميم شوز غير هنايا، يعني تمشيو الوغ دوكيمون بيرسونيل. هو راه جي كريي هاد الدوسي، ولكن يمكن لكم تستعملوا اي دوسي. غادي ندير الكلون تاع البروجي اللي بغيت ندير. هاد الشيء غادي يدير، غادي يشد البروجي ديالي من جيت هاب ها هو، وغادي يدير لي اون كوبي في البيسي ديالي نيشان. الا ما كنتوش باغي تستعملوا هاد الطريقه غير سيرو تستعملوا داونلود زيب وحطوه عندك في الاورديناتور. فوالا دونك ها هو زاد ليا ندخلو ليه. اول حاجه عندك هنايا واحد شويه تاع الدوكيومونطاسيون حاطها. خصك دير npm install غادي تانستالي لي ديبندنسيز، يعني لي ديبوندونس اللي البروجي ديالك كيستعملهم باش انه يخدم. باش تلونسي البروجي كدير npm باش تلونسي لي تيست كدير npm test.
فوالا. دونك كنحلو هادشي بالإديتور دو كود ديالنا فيزوال كود. ها هو فيزوال كود هو اللي قلت لكم خصكم تانستاليوه، إلي فريمون غراتوي تري افيكاس. فوالا انا غادي ندير شويه تاع الكلينين تاع هاد البروجي هذا، نمسحو كلشي باش اننا نبداو من الزيرو، يعني ما كاين حتى شي حاجه جديده عليكم. نمشيو لهنايا غادي نحيدو هادشي كامل. فوالا يعني بروجي نقي ما كاين حتى شي حاجه فيه. فوالا دونك هنا غادي نبداو نحطو الكود ديالنا. غادي نديرو مثلا اول حاجه خصكم تعلموا ليها هي جافا سكريبت. دونك جافا سكريبت راه إلي فريمون ان لونغاج تري سامبل. غادي نبداو نكريو واحد الفونكسيون ديالنا فانكشن. غادي نسميها sum. غادي ندخلو لها sum ولا somme، غنسميوها somme حيت المغرب كيعجبو الفرونسي. دونك غادي نتاع دو فاريابل a و b خصها ترجع لينا لا somme تاع a و b. دونك غادي نديرو الريتيرن تاع a بلس b. فوالا دونك هاد الفونكسيون somme elle est vraiment très simple. عاد كتدخلنا واحد الفاريابل a واحد الفاريابل b كنحسبوا لا somme وكنديروا لها ريتيرن. يعني هاد كيفاش غادي تستعمل، غادي نديروا مثلا واحد الكونستانت هي الريزولتا ديالنا. مثلا غادي نعيطوا على somme وغادي نعطيوها مثلا دو زونطري 3 و4 3 و5 مثلا 3 و5. خص هاد الفونكسيون هادي دير لنا لا somme تاع هاد لي دو شتو وكدير لها ريتيرن، كترجعها لينا وكنحطوها في هاد الفاريابل هادي. يعني مثلا انا درت هنايا كونسول لوغ نتاع ريزولت، خصها تافيشي لينا هنايا 8. جربوا. غادي ندير باش نلونسيو ان فيشي جافا سكريبت كنديرو نود سورس والفيشي انت. حنا عندنا هاد الدوسي هذا سميتو سورس و sto index.js. داكشي علاش فوالا الا شفتو هنايا هي رجعت لينا 8. بدات خصني نكبر شويه باش يبان لكم. كندير نود نتاع سورس ومن بعدها اندكس الفيشي اللي بغيت نلونسيه وكترجع لينا ها هي 8. ولكن ماشي سي كوم سا، ماشي بهاد الطريقه غادي نخدمو. هاد الطريقه سي با تري بروفيسيونيل. دائما خصك تبقى تخدم بلي تيست. لي تيست هو واحد الفيشي كتعطيه واحد الفونكسيون بغيت تيستيها. حنا نجبدوها نديرو لها امبورت. باش نديرو لها امبورت خص دابا هاد الفونكسيون هادي somme راه اكزيست في هاد الفيشي اندكس، ولكن بغينا نجبدوها ونستعملوها في هاد index.text.js. دونك باش يمكن لينا اننا نخرجوها من هاد الفيشي ونحطوها في هاد الفيشي خصنا اول حاجه نديرو لها اكسبورت. كنديرو الاكسبورت يعني اننا كنقولوا اللونغاج راه غادي نجبدوها ونستعملوها في فيشي اخر. هنايا الفيشي اخر غادي نشدوها وغادي نجبدوها سميتها somme. غادي نجبدوها from. غادي نقولوا حنايا في اندكس خصنا نرجعو ان با اون او وندخلو للسورس ونجبدوها من اندكس. ان با اون او اسر سي ومن بعد اندكس. فوالا حنا جبدنا somme. دونك somme يمكن لينا نستعملوها في هاد الفيشي هذا. غادي نديرو نسميو التيست ديالنا تيست لا فونكسيون somme. ومن هنايا هذا سي ان تيست يونيتير. غادي نقولو مثلا somme avec de valeurs positives. يعني غادي نحاولو نتيستيو دو فالور بوزيتيف. نحيد علينا بعد هادشي نقطع علينا هادشي. فوالا دونك غادي نديرو مثلا console result égal somme نتاع مثلا 4 s 5. غنشدو هاد الريزالت هادي وغادي نديرو expect، يعني غادي ننتظروا ان هاد الريزالت تكون كتساوي في هاد لوكا هادي 9. دونك نحاولوا نفهموا شويه شنو درنا. دابا جبنا لا فونكسيون ديالنا من فيشي اندكس. ها هو الفيشي اندكس وهذا جبدنا الفونكسيون من هنايا حطيناها هنايا.
ومن بعد خصنا نديرو دي تيست. هنايا اول حاجه هاد ديسكرايب، يعني هي هذا بحال اون سويت نتاع لي تيست. وسط دابا عندنا ان تيست واحد، يمكننا نديرو تيست ثاني. نديرو مثلا somme avec deux valeurs négatives مثلا négatif une valeur négative. نديرو مثلا -4 avec -1 -4 avec -1 شنو هي -5. نورمالمون يعني الا كانت هاد الفونكسيون خدامه مزيان، يعني هاد الريزالت كان اكسبكتيو كنتظروا انها تكون هي -5، سينون التيست خصو يخسر. فوالا دونك باش لونسيو التيست، هانت حنا الدوكيومونطاسيون اش كتقول لينا، كتقول ان بي ام تيست، ولكن خصني بيتيت نصحها نجربوا واش هادشي خدام. ان بي ام تيست باش قبل سمحوا لي، اول حاجه خصكم ديروا هي ان بي ام انستال. مازال ما درناش ان بي ام انستال، دونك نديروها دابا. ان بي ام انستال، هاد ان بي ام انستال كتانستالي لنا لي ديبوندونس اللي خصنا نستعملو في البروجي ديالنا. دونك من بعد هنا لي ديبوندونس خصهم يكونوا تانستالاو في هاد الدوسي هذا نود موديول، شي هما يلاه تزاد. فوالا دونك دابا نلونسيو لي تيست. ان بي ام تيست، فوالا ها هما كتشوفوا لي دو تيست ديالنا، سي سا. و somme avec deux valeurs négatives هما دو باسين كوريكتلي، يعني انهم مشاو. الى ايماجينو انني مثلا درت اون فوت، يعني ما درتش ا موان بي ا بلس بي، درت ا موان، يعني درت اون امبليمونطاسيون غلطه، يعني انني صوبت الفونكسيون ديالي بطريقه غلطه. غنشوف واش غادي يدير لينا لا لونسينا لي تيست بهاد الطريقه هادي. فوالا كيقول لك جوج نتاع لي فيشي بجوجهم ما دازوش، وكيعطينا فين كيقول لك مثلا هنايا كنا كنتظروا واحد ولكن عطاتنا 9، وهنا كنا كنتظروا ناقص 3 وخرجت لنا هاد الفاليو هادي موان 5. فوالا دونك نرجع بحال هكا. دونك هذا مكان هادشي راه هاد الفيديو هذا سيت اون انتروداكسيون. من بعد غادي نبداو نشوفوا دي شوز ان بتي بو بلوز افونسي، غادي نبداو نخدموا ماشي بلوز افونسي، نمشيو شويه دقه بدقه. غادي نبداو نخدموا على لي طابلو، ومن بعد لي طابلو غادي نبداو نخدموا نشوفوا مثلا دي فونكسيون تاع الريشيرش، دي فونكسيون تاع مثلا اورغانيزي ان طابلو، كيفاش نديروا نتريو ان طابلو، نشوفوا لي تري يعني لي طابل. غنشوفوا بزاف الحاجات. الهدف ديالنا هو اننا نتعلم. حاجه اخرى اللي بغيت نقول لكم هو انه عندي شين اخرى بلونجلي اللي ديجا افونسي فيها دوطخ فيديو. الا كنتو انتريس انكم تشوفوا دي فيديو بلونجلي، راه كنصح غادي نحطها حتى هي في الديسكريبسيون. سيروا شوفوها وديروا ابوني تما. فوالا كنتمنى ان هذا الفيديو يكون عجبكم. الا عجبكم ديروا لايك وديروا ابوني. بسلامه.